bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa sallama haasi tuhfatul mutadarrin fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda bada alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda bada alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawina walil wali haza wa innil yawma su tawassulim lo bi asma'i sawi tafaddulim فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نسمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجايسا واقيني دنيا وأخرى بوسا وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليا بإيمانا قد صاب الإسلام والإنسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أقي النورين وبعلي والد سبتين قبلي في الدنيا يا ما أخرى يا النور والغلو والمسايا بحق طلعت وبسبير وحق سعد نجني من دير وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخاف من فتن وبأبي عبيدة اجلب ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباس كسر علمي بحق عبد الله نجل عمر عنك ذابا ما يجر دررا وبابن مسعود وجاه ابن سلام خن البلاء ودر عين وكلام يا ربنا بحرمة الحباس وحمزة عنك في كل باسم بحرمة الحسن والحسين جدلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم الطاهر صف سواهر يا مخدم عائري بحرمة طيب إبراهيم قدم حلي البشرى والتكريم بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لحبسي وبرقية وسينب اكفني الطرد والحجاب كل زمن وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنم النقم بأوس بن عامر وهرمي وحق مسروق تقبل كلمي وبربعي وبجاء الأسود أبلي استقامة وخوم أوديم بهامر بن حابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولان جدلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والحبادة
بالحسن البصري هب لي الورى والانسلاخ من هواي والبدام وبأبي هريرة وبي بلال وبصهيب ربي جزلي بالنوال وتعتيق بل واسفني من داي شرا وجارا بأبي درداي بحرمة المقداد ثم خالد وبسبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين عمرا قني مكرا وسقا وخررا بحق قائد المجاهدين علي الذي آن دينا بحق سد وبحق عروة زدني تمسكا بوسقى عروة بحرمة القاسم ثم خارجا زدني خفي المجتبى مناهجا وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما لا تنايم وبسليمان خني كدلين وكد خيري وكل يا معين بأمنا خديجة هب لي الأمل في العلم والأدب رب والعمل بأمنا عيسى خني ما يضرني في الأراضين والسماء بأمنا حفصة البين أبد وبينما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب سيما سار مني وما بطن واجعلني وشر بمالك وسافع وحبيب عنيفة ومدى لاستجب بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ رجال بجاي ميكائيل هب لي نعما ونافع يجعل مثل خيس كرما بجاي إسرافيل هب لي حزما ولتكفني أهوال يوم الخمام بجاي عسرائيل كل يا جميل طول حياتي وكسى بعض ريل واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنسمي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والحناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النسور وسليا وسلما على النبي وآله مع صحاب النجوب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة صحابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا واقعا سعادتي يا رب يا والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم واخذ به حاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم واخذ به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين